سكيت رفرجس يو إيماني سكيت سكيت نبي دستاي کرتے أمر رب خدا سبحانه وتعالى پورا يو إيماني سكيت سدين كالله هذا أمر رب خدا تين كابدا هاي علامات وليكا رسول الله عليه الصلاة والسلام لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن نبي زنا ينجح زاني إيماني كيج يو أتنم زنا وجهة کرتے إيماني سكاج كيج درو زنا دنا روورا يو أتنم وعدة کرتے إيمان قلبي سكاج درو ثان دنا روورا يو نم خيانة وجهة کرتے إيمان قلبي سكاج درو خيانة روورا يو نم نم سكاج إيمان قلبي سكاج درو أرب روورا سباب المسلم فسوق وقتال وكفر الربين المسلمة الربسان فاسقون مجد رسولا فاسقون مجد تنتر قداعة الله ربي جل قروا فاسقون أمر ربي جل قراني نبي سر ربي والله نجد إبن فاسقون وطلاق اتصاب ربي ندوالي كبالج قتال أرد كنجاتني والترفمان النبيين كفر ما هاي جنبيتها كأنما قد جيت وقال النبي الإسلام جيت جاتقمتو كفر ما جاء رسول الله عليه الصلاة والسلام تنام صحابة رسول الله بيجي واني تدا القرآن ودو قرتي شرائع تقولين بوينهم دالي سجبتو النساء إيمان هذا إيماني وجار يو إيماني من قلبنا ما حيث تلقى واني نبي مدو تقولين وانا قرتي قواعد هذه وانا جائبة لأن سعيد بن عامر الجمعي واجب إيمان راسخ يفعل العجيب إيماني قلبي تنكيزة تجن وانا جائبة أبو جيشي ساجد صحابة جودوا الرسي كده ودوا الراس والمعبر والنبي هذه الرجل بيت تنبيلا كنتي نبي واجر عليه الصلاة والسلام أبو بكر بيت صلاة الدين سنقول شنو صلاة واجبة نبي جواغني شنو صومنا جواغن جيوتو حج نم جواغن نزل مرودو ما أبو بكر ميزاني سا ميزان ومن جواغن شالاته أدلة شنو دلوجول إن اللي شن دلوجول صوم جي توكو صوم جي إن اللي جي توك صوم جي حج مرودو إن اللي صوم ديا بوجي